امريكا شاعله بوعو تيخلع الجيران، فالجزائر سمحات في قاعده عسكريه باعت بون ضحكه واش من ضحكه. اما روسيا غدير طريق لجنوب الصحراء. جو بايدن جهل غينزل بالزرواطه على مول التبن وسراق الزيت اللي معاه، غيبني قاعده عسكريه في المملكه المغربيه. اللي دوا مع المروك غيرعف. الوحش الامريكي فاق من نعاس وشونجا استراتيجيه الدفاع على افريقيا. اما فرنسا باعت الماتش، قلبات البارابول بعد قرار الدعم العسكري للجاره الشرقيه. فشنقريحه جاب الربحه من فرنسا بعد ما عمر القتلات بالاسلحه الروسيه والصينيه، دابا غيشري الاسلحه الفرنسيه. اللي حرتو الجمل دكو الكبران. الخزينه مشات في الخورده المصديه. فشمال افريقيا غيعمر بالقواعد العسكريه، غيعيش حرب المصالح والنفوذ بين روسيا وامريكا. مشينا. روسيا أصدقاء والولايات المتحدة أصدقاء وكل العالم نايضة الروينة في المنطقة المغاربية. دخل صراع النفوذ والمصالح. الامريكان غتشد المغرب عسكريا وامنيا، وروسيا غتبني قواعد عسكرية في الجزائر. سباق تسلح ضخم بين الدولتين. الجزائر مفيزية على السوق الصينية والروسية. كملات ملي زار شنقريحة دولة فرنسا، وحتى هي غتبيع سلاح للجارة الشرقية في اطار الاتفاقية العسكرية والشراكة بين الجيش الشعبي الجزائري والجيش الفرنسي. اسرائيل والامريكان غيبنيو قواعد مشتركة مع المغرب على الحدود الشرقية والجنوبية، خاصة في منطقة الصحراء كجزء من المخطط العسكري الجديد ديال امريكا ضد التوغل الروسي في شمال ووسط افريقيا. تقارير استخباراتية وصحفية هضرات على قرار الرئيس الامريكي جو بايدن ببناء قاعدة عسكرية في المغرب، وفي نفس الوقت كتبلاني روسيا تبني قاعده لوجستيه في الجزائر. الروينه غتبدا. شمال افريقيا عايش وسط تنافس قوي بين المعسكرين. الرئيس الامريكي عطى تعليمات لوزير الدفاع لويد اوستين باش يقاد خطه عاجله لبناء قاعده عسكريه صناعيه في المغرب كجزء من الاستراتيجيه العسكريه العالميه الجديده الامريكان كونتر خطه ضد روسيا والصين. فالامريكان غتبلاني تحط انفستيسمون صحيح دولار كتير لاستثمارات الصناعه الدفاعيه الامريكيه. هنا جوج الاسباب. اولا تعزيز القدرات العسكريه الامريكيه في افريقيا، وخطه زياده عدد القواعد العسكريه في القارات الاخرى باش تبقى الامريكان في الصداره. هي بوعو واحد ما يوقف قدام الوحش الامريكي. ثانيا تعزيز دور المغرب في افريقيا في مجال محاربه التطرف. المغرب يشد صداره افريقيا كحليف استراتيجي للغرب، زائد تطوير القدرات العسكريه واللي دوا يرعف. فالامريكان كتدعم المغرب بالاسلحه التقليديه، انظمه المراقبه والرادارات، أنظمة الدفاع الجوي، عاد الدرونات، المسيرات الانتحارية. هنا غتحكم المغرب القارة الإفريقية دفاعيا، كيصعب تخترق دفاعات الجيش الملكي بهاد القدرات الجديدة. وكذلك قوة الجدار الأمني، خطط مراقبة الحدود، داك الشيد الخنادق والحفاري، المركبات الدورية وفيالق حراسة الحدود. فبايدن حس بالقصح بعد تقرير مدير المخابرات المركزية ويليام بيرنز. تقرير فيه توسع النفوذ الروسي في دول افريقيا. روسيا دخلت الجزائر، زيمبابوي، السودان وكذلك افريقيا الوسطى. ففلاديمير بوتين بدا كيحكم دول الساحل والصحراء، كيدعم الانظمه العسكريه في غرب افريقيا. هاد الانظمه ولات تابعه للروس، كتشري الاسلحه وكتوقع اتفاقيات اقتصاديه مع الحكومه الفيدراليه الروسيه. فالروس كيهددوا مصالح الغرب في العمق الافريقي. الا شفتوا مزيان في السنوات الأخيرة كثروا الانقلابات العسكرية في هاد القارة، كثروا المرتزقة بحال مجموعة فاغنر. هاد المجموعة عندها دور استراتيجي لموسكو بحيث كتدخل المناطق الصراع. أولا كتحمي النظام العسكري في الدولة، تدرب الميليشيات على الأسلحة وخطط الحرب. ثانيا هي بحال واحد الغطاء للشركات الروسية اللي كتجبد المعادن والثروات الباطنية.
لاحظوا خريطة المعادن في إفريقيا، هي موجودة في بؤر التوتر، كيرونوا دوك الدول باش يسرقوا الخيرات ديالها، حتى أن الثروات موجودة بشكل كبير في دول الساحل والصحراء. وفي هذه الدول بالضبط نايضة الحراقية، كلها وقعت فيها انقلابات عسكرية، كلها تتعاني من الجماعات المسلحة، عندك من السودان لتشاد المالي البوركينا فاسو حتى الغينيا وإفريقيا الوسطى وهبط لتحت. فروسيا تأنصلت بهذا البلان، الامريكان شافت راسها ما شايط ليها والو من الكيكه، بدلات الاستراتيجيه العسكريه، كتجي لافريقيا وتدعم الحلفاء حتى انها تتبني قواعد عسكريه في دول افريقيا، لان فرنسا مشات خلا ما بقاش عندها اي سلطه على الانظمه الافريقيه، خوات السيكتور وتحطات بلاصتها روسيا، جرينا على الديب ودخلنا الضبع، هي ما هي. فمصالح واشنطن والحلفاء مهدده بشكل رهيب، الصين حاكمه القاره اقتصاديا وروسيا حاكمها عسكريا، ايوا اش بقى الامريكان تبن. فتقرير المخابرات المركزيه حاط عين على دول افريقيا واهمها الجزائر، فروسيا كتدعم الجزائر سياسيا وعسكريا، كملتها بتخطيط لبناء قاعدة روسية في الغرب الجزائري وعلى الحدود المغربية، وهذا تهديد حقيقي لاستقرار المملكة. ومن هذه القاعدة غدير روسيا طريق لدول جنوب الصحراء عبر الطريق العابر لدول الساحل، هذا اللي كتوجد الجزائر، يعني من هذا الطريق غتبدا التجارة والسلع الصينية تهبط للجنوب، وكتهبط كذلك القوات والأسلحة الروسية لبلدان جنوب الصحراء. فالجارة الشرقية هي بوطو أو لا بلاكا المخططات المعسكر الشرقي. هنا ما غيبقاش الصراع بين الجزائر والمملكة، لا غتولي مشاكل بين الجزائر والعالم الغربي. فالامريكان واسرائيل غينوضوا نوضه وحده للجاره الشرقيه، والمغرب مستفد 100% من كوارث الجاره. فالامريكان والغرب غيعاونوا المغرب عسكريا، غتستافد كليا من التكنولوجيا الامريكيه، الدعم اللوجستي والتدريب الميداني. غيتسلم المغرب احدث انواع الاسلحه في المستقبل القريب. اولا المدفعيه بعيده المدى، دقيقه وكتضرب الالاف الكيلومترات، نزيدوا عليها راجمات M270 و M142 وهي كتضرب الفوق 100 كيلومتر. ثانيا مركبات قتاليه جديده، مركبات OMFE وهي الأحدث، كتهز عسكر كتر وفيها رشاش ثقيل وصواريخ دقيقة. ثالثا طائرات جديدة مضادة لضربات العدو، وهذه بلاصت طائرات البلاك هوك، كتلعب في السماء، تطير بسرعة وما محتاجاش أصلا المطار باش تقلع. رابعا نظام دفاعي، كتطور الامريكان أنظمة جديدة من تادو باتريوت، فيها أجهزة التشويش والتصدي للمسيرات والصواريخ البعيدة. فالحلفاء القراب للامريكان غيستافدوا من الخطة الجديدة ومن بينها المغرب. هنا عسكريا غتزاد مراقبة الحدود وحماية التراب الوطني ضد أي تخربيقة جاية من هوك. في المقابل الجزائر عاطية الضوء الخضر للروس باش يبنيو قاعدة، وهذه القاعدة بالضبط كاينة في وهران، غتكون قاعدة بحرية روسية دائمة، والدليل زيارات من وفود عسكرية روسية، وهاد الوفود داروا تفتيش لقاعدة المرسى الكبير، وهي أقرب قاعدة بحرية للحدود المغربية. هاد القاعدة بالضبط هي العينين روسيا، منها غتراقب دول البحر الأبيض المتوسط. هاد الشيء ماشي هضرة خاوية، أكدته صحيفة الجيري بارت القريبة من دوائر القرار في قصر المرادية، وكذلك غتحط في هاد القاعدة غواصات روسية. وشنو المقابل؟ غتحصل الجارة الشرقية على معدات لصيانة الغواصات الجزائرية. فروسيا باغا تشد بلاصتها قدام النفوذ التركي والامريكي في بحر المتوسط، لانه حاليا داخله تركيا وروسيا في المعمعة الليبية، وكل وحده باغا تسيطر على النفوذ في هذه الدولة. تركيا شاده حكومة الوحدة الليبية كتدعمها بالمال والسلاح، اما روسيا داخله مع الامارات ومصر في تحالف واحد لدعم قوات حفتر ومجلس نواب طبرق. فالجزائر داخله وسط لعبه كبيره وهي ما قداش عليها، وغتعاني مع الغرب اللي ما راضيينش على هذا التنسيق العسكري الروسي الجزائري. ممكن يفرضوا عليها عقوبات اقتصاديه او لا حصار سياسي وتجاري. المهم الامريكان غتضغط بكل الوسائل على الجزائر، خاصة وانه بزاف من النواب الامريكيين مع تصنيف الجارة
الشرقية دولة راعية للتطرف وكتحتضن جماعات مسلحة، وهي في نفس لازون مع كوريا الشمالية وإيران، كلها دول مرقوية كتدعم الانقسام وكترون الدول عبر تنظيمات مسلحة، وأنها داخلة في مستنقع بوتين. فالميريكان ما عمرها تخلي شعرها تقيس المغرب باش تفهموا أخوتنا الجزائريين. واخا هاد السباق ديال التسلح الضخم بين الدولتين، إلا أن الجزائر ما عمرها تغامر في حرب مع المملكة، لأن الحلفاء الغربيين غيقطعوا عليها الموضوع. وهذا الشيء حقيقة من اللي قال الرئيس الجزائري في حوار مع لو فيغارو الفرنسية أن قرارات قطع العلاقات والأجواء على المغرب هو البديل على الحرب، حيث ماشي سهل الدخول في حرب مدمرة المنطقة كاملة، لأنه غيطيح في حصار ومشاكل اقتصادية عاد عقوبات وتنديد دولي في الأمم المتحدة. فأي خطوة أو غطسة جزائرية أو حتى غلط بسيط غيسالم عن نظام الكبرانات نهائيا، لا هي ولا مونيكا تندوف. فالعقيدة العسكرية مستمرة والأسلحة غتبقى في القشلات حتى تصدى، أما قرطاسة وحدة ما غتخرج من هوك، حيت الكلب اللي كينبح ما تيعضش، والزرواطة الأمريكية كتخلع. من جهة أخرى هاد التقارير على بناء قاعدة أمريكية فيها الخواض، فالناطق الرسمي باسم القيادة العسكرية في إفريقيا أفريكوم قال أنه قاعدة عسكرية ما غتبنى في المغرب، يعني كل شيء غير زعت وهضرة ما واكلاش. واللي صحيح في كل الأحوال هو التعاون العسكري القوي بين الأمريكان والمغرب، كذلك الدعم العسكري غيكبر مع مرور السنوات، وأن التنسيق مستمر في احترام تام لسيادة المغرب. يعني المملكة شادة في راسها ما محتاجة حد، وكل محاولات الهكاويين باش يدخلوا المنطقة في حرب ما غتصدقش. المغرب دماغ كيعرف يلعب على الحبال، وبالعكس خاص المنطقة تخرج من الصراع الأمريكي الروسي، حتى واحد ما يدور في المنطقة، لأنه اللي زرع الشوك يتلف حصاده. طلاو.